أنا أحبها كثير، والآن اللي طلب ساعدني إني أطلبها كذلك. منى السفياني تقول نبي قصيدة الأم، وتقول أدعو لأمي الله يغفر لها ويرحمها. الله يغفر لها ويحمينها. في قصيدة الأم من أبو إبراهيم، قصايد الأم واجد والله عندي أكثر من قصيدة. في قصيدة قد سمعتها منك صراحة، عن مرض الوالدة ولا عن الظاهر مرثية، المرثية المرثية الله يرحمهم ويرحم ولدان موتاكم. آمين إن شاء الله. يعني دائم قصايد الأم يعني دائم تطلب مني. أي نعم. وإن كانت يعني تسبب بعض الناس يتضايق، أو يعني لا لا مو ضايق، يعني يحس إنه في حزن ودنا بالفرح، لكن ما دام طلبوه يعود بالذاكرة إلى الله المستعان. لكن فالله يرحمها الوالدة، توفيت وكانت عندي في البيت وعانت من المرض والتعب آخر عمرها. هذه حوال الدنيا ما في شك، الله المستعان. ويعني هذه عزا لي والكل من فقد أمه، وفقد الأم ما يعوض. أنا يعني بيتي كان زي الخلية، يوميا إخواني يجون ويزورون، وحتى واحد من الجيران يقول ما في سيارات عند بيتك يا أبو إبراهيم. أيوة قلت راحت اللي يجون على شان خير وبركة. خير وبركة. وجود الإنسان الكبير في البيت سواء الأم خاصة ولا الأب، تجدوا كان خوالي لازم إذا جاوا من القصيم لازم يمرون علينا، ويجينا الكليجة ويجينا التمر ويجينا، لو يجي الواحد ساعات للرياض لازم يمر على بيتي، لازم يتغدى معي أو يتعشى معي. يا سلام. يعني أنت حتى بناتي وعيالي كثير ما تعود يطلعون من البيت البيوت عمانهم ولا البيوت، لأنهم كلنا يجينا، فإحنا المركز يعني. يا سلام. ولا هو بسبب أنا، بسبب الموجود. الله المستعان. فالأم والأب مثل الخلية. الله يرحمه. كل يجتمع. والله صدقت، والله صدقت. الله يرحم موتانا موتاكم ويلحقنا بر الأحياء منهم، وحتى الميت ما تنقطع البر فيه حتى بالدعاء والاستغفار له والصدق. يقول يا عزاي وعزوتي عز العزاء، موتت سهم على روحي خطير. يا عزاي وعزوتي عز العزاء، موتت سهم على روحي خطير. حرة بل سبد، نار بل حشاء، لوعة بل قلب والخاطر كسير. لتخيال في خيالي ما فنى، دون جفن العين شفت بل نظير. أتصور صورة الصبح ومساء، بل لحد غبتي ومسكن الضمير. وش جداي إلا التنهت والبتاء، وش جداي إلا التنهت والبتاء، والله اللي عالم بحالي خبير. لإلهي ما أخذ واللي عطى، أحمد حمدا علي خيره كثير. منزل اللطفة قبل حكم القضاء، قدر المكروه وقدر فيه خير. خالقي يا من على العرش استوى، يا عظيم يا رحيم يا قدير، أطلبك للوالدة عفو رضا، وتلبسه عقبل كفن ثوب الحرير. أمي اللي ضمها هاك الثرى، يما ضمن صدرها وأنا صغير. أمي اللي ضمها هاك الثرى، يما ضمن صدرها وأنا صغير. أمي اللي عاشت أيامه عنا، والمرض هد العضاء عزت تسير. أمي اللي كانت العمري هنا، سيف عقبه باقي أيامي تصير. أمي اللي منزلي عقبه خلا، وينها كانت على هاك السرير. أمي اللي منزلي عقبه خلا، وينها كانت على هاك السرير. أمي اللي جادت بعمره لنا، سيف راح العمر مع أمي قصير. أمي اللي ما لحقنا له جزاء، وعسى الله يجزي عنا بخير. أمي اللي كل ما ذكره طرى، خطر روحي إلى روحه تطير. أمي اللي كل ما ذكره طرى، خطر روحي إلى روحه تطير. أمي اللي ما أوفيها ثناء، لو يطول القول قدر أمي كبير. بعض ما عندي لها قلت هرثا، باقي في خاطري شيء كثير. باقي في خاطري شيء كثير. الله يرحمها ويرحمها. الله يغفر لها ويغفر جميع موتى المسلمين. غفر الله لوالدينا ووالديكم ووالديك المسلمين. اللهم الله يرحمهم.